نقول الصراحة بانه هذا سميتو استهزاء باعلى سلطة في البلاد، بل بسلطات البلاد. اسمعوا معي هذا الفيديو ديال دنيا باطمه. وصار شيء فوق شيء. فاحنا عندنا قانون في المغرب، اذا كان في شهادة من متهم رئيسي، okay، شهد فيك، خلاص، بدون ادلة ولا بدون شيء، اذا ما حتى واذا ما في ادله. دابا دنيا باطمة تقول في هذا الفيديو بأنه القضاء المغربي بكل بساطة أي واحد شهد زور ممكن أنه يدخل أي واحد للحبس، بمعنى أنها كتاخذ قناة عربية، ماشي حتى كتقولها في السوشيال ميديا، نقولوا بعدا خدات منبر إعلامي عربي مشات كتقول له بأن القضاء ديالنا zéro، falso. حنا déjà صورتنا زوينة وكملات دابا، يعني حنا عندنا القاضي المغربي ما كيستندش الى ادلة وبراهين وامور و هذه جا فقط خدا شاهد من الزنقه، شهد على دنيا باطمه ما تيحملهاش، وقرر القاضي انه يعطي سنة كاملة سجنا نافذا لك دنيا باطمه.